هذه للشاعر راشد العنيلي، راشد بن مبارك العنيلي رحمة الله عليه، يمدح الامير فيصل بن عبد العزيز. الله الله، رحمة الله عليه كلهم، رحمة الله عليهم كلهم. يقول يا مرسلي ولم على ضمريه، تلقى الذراع اللي طوال اخطاها، خطاها من ساس هجن اللي يقطع لنا الدويه اسبق من اللي ريشها في قطاها، وقطعها طينت على ثنتين وهي صبية لها 3 سنين ترضى ابذاها، لا ما على مخلب زاد لي تجفل من الدغلوب لنا شماها، لنا شماها. حرت تربت بالديار العذيه ومفضله بالقيض واول اشتاها، مرصها زر الفحل قيدنيه ولا يلقاها المفروض يرضى اسياها، حول السديس وداخله في ضحية ما بين اللي بالها في جماها، في جماها. زبن الشداد الضامر الشوشليه لا يرخي في حقبها زواها، الله تمحي سرير شدادها بالعشيه مثل المحالة يوم يكفي رشاها، واحذر ما الحذرة تراها حرية تعجلك عن خمر رسل مع عصاها، ولا من المسور تظهر عريه مثل قطاها اللي يمتلي قطاها، تنصى من منصاها له مقبليه قصرا على بيت المعزه تباها، تلقى بها فيصل زبون الشركية من جد ضعوف اللي مقصر اجداها، مثل السراج اللي تقابس ضويه نوره يدل الدرب خوفة غواها، شيخ الشيوخ وشيخته مقدريه شيخا على 7 دول ما شراها، تلقاها يشذل الرقاب القضية صقرا صقر كل الصقور وحداها، غادي عليه مثل نار سعيه يعني مسوية المحايل سناها، اللي حضر في مجلس المشورية عارف طواريها وعافي عباها، وعين الحرام اللي بها من كريه عقورها عنده وعارف دواها، خض الدول خض العدول اللي دروبه لويه واطلق لها العوام لا ما غباها، لا ما جلس في مجلس المملكيه وتراوس الكرسي وطايب هواها، لعلها يا امير شربه هنيه تذكر عواقبها بلذة حلاها، تاخذ وتعطي بالحياة البهية حسنات بالدنيا تكفر بلاها. رحمة الله عليه. وهذه قصيدتها فالشيخ سعد بن غنيم رحمة الله عليه. قصيدته فالشيخ سعد بن غنيم يقول يا راجل من فوق تقع على صايد يشدن صيدا حاميا في جفوله، افكر ان عيالهم بالقوايل ولا حافل منه يعد يختم عدوله، ما فكر ان عيالهم بالقوايل ولا حافل منه مختم عدوله، ولا فيه اللي شدت الذيل شايل ولا سرحوا مخلوله يندهوله، عفوات لين السبع بان كمايل، لا من تل القيض غلق عزوله، يرعن من عشب النبت بالمسايل، نبت الثريا اللي تسكب ثعوله ينصن عوله، تلقى ببيتك كنها السوق ضايل، وتلقى على جال الدلال الرجولة، متجلسين فوق جال العدايل، ونجل يجيب اللي غوى بليوله، ريف المقاوى بليال الهوائل، يوم الدهر ركب وحره محوله، عوق الردوم اللي زمانين حايل، اللي شحمها شاتين بعد حوله، اللي شحمها له زمانين طايل، ومربع وادي تعاقب سيولة، تلقى ببيت الساقب كل فايل، واللي مضيع راس ماله يعوله، شيخنا معهد من قديم السلايل، وهو عليه وزاد من زود نوله، ما هم اللي لقطوها بدايل، مثل الخضار اللي عقبه نجوله، من غيرها الشيخ تراها هماي، اما تجي تقليد ولا عمولة، يطول ما ساق المعادي يطول ما ساق المعادي غلايل، وعن عقب جده ما تقافت نزوله، لو انها سنة هديد الشوايل كان البوادي لمسه عرضوله، يالله يلي عالم بالحصايل ندخل عليك بعزنا لا تزوله، لو اننا ناطر خطر ما سايل وزلاتنا عند الملوك محموله، اهدي بشير الحمولة الثقايل لصكت البيبان قال افتحوله، لعل ما يبكي عليها الحلايل ولا يفقدن من عند الابيات الزوله، ذكره ورا الخارج والامصار مايل، واللي يجي من شرق الاردن يقوله، يم الكويت ويم هاك القبايل، اهل العراق اللي مسده دروله، ديدوب هجن وردات الثمايل، ديدوب لغب القمر تبع عوله، غاب القمر والليلة صرف مخايل، خطوة الولد غادي عليه نقوله. وديعة لقر عن الفتاين بالكون عند أتلى خويا معقولة. يوم الخصيفان يبلي بالمحايل يصيح للشيخان مع الدولة وودوه للقطاع في سوق حايل. قنعوا أهله بالشوك ما فكروا له أخو سنيده في علوم الصمايل ينبيكم حيدا عسير وصوله بالشرب هم يوم سوت هوايل وترمي الأسلاب تقلم هبوله. لحقه ورده بالحيل والمحايل قبل الشهر يبدي عليه وهلوله ضاري على اللي مثلها بالجمايل فعال من كل فعل معزوله. ما هي علوم مطولين البذايل اللي حكاياه وجيب المهوله وإذا طلبته حاجة قال عايل لو تشحذه من ملك ما أعطاك فوله. هذا كلام الصدق ما هي مثايل وسلامة اللي يستمع يوم أبونا. سلامتك ورحمة الله عليه. رحمة الله عليه.